إيتو قال الطريقة الوحيدة للفوز على المغرب هي عبر التحكيم الفاسد اليوم، حرمهم من ركلة جزاء واضحة وأهدى للبرازيل هدفا بسبب لمسة يد صارخة. هذا ليس تحكيما بل مؤامرة لإيقاف منتخب المغرب. زياد، برافو عليك، زياد، زياد بالحسن، بالحسن، زياد، انت اللي كاين اخويا. زياد، برافو عليك، زياد، زياد بالحسن، بالحسن، زياد، انت اللي كاين اخويا. زياد، برافو عليك، زياد، زياد بالحسن، بالحسن، زياد، انت اللي كاين اخويا.